متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هذا الفيديو كما كتشوفوا قفطان كريب جوهره، qualité ممتازه، مطرز بالصم كما كتشوفوا، بلوينات رائعة جدا. فيه les tailles من L حتى ل 3 XL كما دائما، والثمن خيالي، ثمن حصري استثنائي كما عودتكم دائما على الهميزات الرائعة جدا، الشيك غزال، qualité مزيانه، لوينات رائعه، جوده في الثوب، وثمن رخيص بزاف، ثمن اللي هو كيشجع اي وحده تمتع راسها باللباس التقليدي ديالنا. كان هذا هو الاقتراح ديالنا ديال هذا الفيديو اولا الهميزه ديالنا ديال هذا الفيديو. كنتمنى تنال اعجابكم. ما تنساوش الى عجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. راه دائما كاين الجديد ودائما كاينين الهميزات وكاينين حويجات اللي هي زوينة غزاله ب qualité ممتازة وبثمن بسيط بزاف، مشجع محفز لاي وحده تمتع راسها وتبرع راسها باللباس التقليدي ديالنا. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.